السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نكملوا الموديل ديال جيستيون دو برودكسيون اي دابروفيزيونمون اللي غنشوفوا فيه لا ميثود كميب افان اون فان دو بيريود. شفنا في الدرس الاول كميب اشاك اونتري، دابا نشوفوا كو يونيتير موين بوندري اون فان بيريود. باش نفهموا الطريقة غندير واحد التمرين بسيط سهل ان شاء الله اللي غيفيد نفهموا الطريقة. Maintenant, la société Montoyas a réalisé les opérations suivantes au cours du mois de janvier N. عندنا واحد لي زوبيراسيون اللي تداروا في في جونفي ديال واحد لاني ان. عندنا في اول واحد عندنا ستوك انيسيال 3000 ارتيكل باش ب 105 اورو الواحد. عندنا 3000 واحد الارتيكل باش الثمن ديال الواحد ب 105. في لوكات 1 عندنا واحد بون سورتي يعني خرجنا شحال خرجنا من الارتيكل، خرجنا 1700 الارتيكل. عندنا 12 واحد عندنا واحد بون دونطري يعني استقبلنا شرينا واحد 5000 ارتيكل باش شريناه بواحد الثمن ديال 108 الواحد. في 17 واحد عندنا واحد بون سورتي خرجنا واحد 2000 الارتيكل. في لو 21 بون سورتي عاوتاني خرجنا واحد 1500 الارتيكل. وفي 26 عندنا واحد بون شرينا عاوتاني واحد 3000 ارتيكل باش ب 112. Donc travail à faire, fiche de stock mis en fin de période. Donc كذلك مثال نشوفوا الطريقة سهلة. تنديروا أول حاجة الطابلو اللي فيه لا دات نيميرو ولا ليبيلي نيميرو دو بون ولا ليبيلي بحال تنديروا لونطري فيه كونتيتي بري اونيتير مونطون كيما الطابلو ديال الكميب اللي شفناه اشاك اونطري. اللي بغى يعرفوا راه يرجع للفيديو السابق. بالنسبة للسورتي عندنا كذلك مثال كونتيتي بري اونيتير المونطون وفي ستوك كونتيتي بري اونيتير المونطون. دونك هنا باش نبداو توجور بالوبيراسيون الاولى. عندنا لوبيراسيون 1 اش فيها ستوك انيسيال. دونك ديريكتومون نمشيو ستوك انيسيال ولا لونطري، نكتبو في لونطري ولا نكتبو في ستوك انيسيال بحال في لونطري نكتبو 3000 يعني ستوك انيسيال 3000 فاش مشى شرينا 105 لونيتي يعني نضربوها في 3000 تعطينا 315000 اورو. هنا عندنا التمرين بالاورو يعني ستوك انيسيال تنعاودو نكتبوها نفس اللي كتبنا في اونطري نكتبوها في ستوك عشان هذا ستوك انيسيال اللي عندنا في ستوك. ندوزو عاوتاني لوبيراسيون الثانيه هي في اللوكات اش عندنا بون سورتي شحال خرجنا نمشيو ديريكتومون للكولون تاع سورتي نحطو لي كونتيتي بشحال 1700 وما غاديش نكتبوش بري اونيتير والمونطون غنخليهم هادو خاطر مكتوبين لكن ما نكتبوهمش في الاول نكتبو ديريكتومون غير 1700. تنشدو 1700 وتنقصوها من لا كونتيتي ديال ستوك تعطينا 1300 اللي بقى 1300 زائد 1700 تعطينا 3000. هاد لي بري اونيتير والمونطون ديال السورتي ما تنكتبوهمش دابا حتى الاخر لاقاش اون فان بيريود تنبداو من الاخر البيريود. نكملو تنمشيو عاوتاني في لو 12 اش عندنا بون دونطري شحال دخلنا واحد 5000 باش نمشيو في لي زون كولون ديال لي زونطري في الكونتيتي 5000 بحال البري ديالها 108 نديرو 5000 108 تعطينا 540000. عاوتاني هنا اونطري ما كاين حتى شي حاجه يعني اونطري غيطير لينا شنو غيطير لنا في ستوك لقاش عندنا شحال عندنا في ستوك عندنا 1300 غنزيدو عليها 5000 تعطينا 6300. نمشيو عاوتاني في لو 12 ان بوند اونطري قلنا 5000 هادشي ندوزو عاوتاني لو 17 ان بوند سورتي دابا نخرجو 2000 هيا خرجنا 2000 من سورتي من الكونتيتي ولكن لي بري اونيتير والمونطون ما تنديروهمش دابا 2000 خرجنا نقصوها من 6300 تعطينا 4300. في لو 20 عندنا عاوتاني عندنا واحد السورتي ديال 1500 ها هي نقصوها من لا كونتيتي تاع ستوك 4300 تعطينا 2800. عاوتاني بالنسبه ل 26 عندنا بون دونطري خدينا عاوتاني دخلنا واحد 3000 ارتيكل باش 112 هي 3000 نضربوها في 112 عطينا 336000. ها 3000 اش اونطري يعني ندخل الستوك نشوفوا نزيدو على ستوك اخر مره شحال كان عندنا 2800 ونزيدو على 3000 تعطينا 5800. دونك باش نحسبوا هاد لي بري اونيتير ديال لي سورتي ديال هادشي لي سورتي لي بري اونيتير ديالهم بالمونطون عندنا واحد الطريقه شنو هي تيقول لك لقاش هنا كوميب اون فان بيريود تنشدو حتى الاخر عاد نحسبوا هاد
هاد لي بري يونيتير اللي تنطبقوا عليهم كامل في لي سورتي، ما تمشي كل سورتي بوحدها، تنطبقوا عليهم السورتي كاملين اللي عندنا. اش نديرو؟ تنشدو هاد لي مونطون ديال لي زونطري الطوطال ديالهم، هاد مليون ومية وواحد وتسعين ألف، وتنقسموها على لي كونتيتي الطوطال ديالها 1100 اللي تعطينا 108. هيا 108 فاصلة 27,000 27 وتن اروندي، يعني تنشوفو تن ارونديها باش تعطينا 108.27. دونك هنا هاد لو مونطون اللي لقيناه في الاخر هو اللي تنطبقوه في لي سورتي، هو البري يونيتير ديال لي سورتي تنطبقوه في 1700 نضربوها في 108.27، وتنطبقوا عاوتاني في 2108.27، و 1500 في 108.27، باش ديك الساعه يعطينا التوتال. دونك ملي تكون عندنا لا ميثود كميب اون فان بيريود، في لي زونطري تنحسبوهم متلقاش يعطيونا شحال البري بحال دخلنا، ولكن في لي سورتي ما تيكونش عندنا البري يونيتير، تنديرو لي كونتيتي تنقصوهم من السطوك، هي خرجنا من السطوك لاخاطش خرجناها، ولكن باش نحسبوهم شحال خرجنا تنشدو حتى الاخر، تنساليو ديك لي زوبيراسيون اللي عندنا، عاد تنحسبو المونطون توتال ديال لي زونطري وتنقسمو على المونطون توتال ديال لي كونتيتي، يعني المونطون توتال ديال لي زونطري على المونطون ديال توتال ديال لي كونتيتي اللي دخلات، هو اللي يعطينا البري يونيتير باش نخرجو. هذه هي الطريقه ديال كميب اون فان بيريود. دونك ملي حسبنا البري يونيتير هاد 108.27 ديال لي سورتي تنشدوه، هو اللي تولي عندنا في الستوك البري يونيتير. دونك ستوك شحال بقى عندنا في الاخر؟ بقى عندنا 5800، بشحال البري يونيتير ديالها هو 108.27، ما تيبقاش 105، توليو عندنا هو 108.27 اللي تنضربوه في 5800 اللي تعطينا 627,981.82. دونك هذا هو البري يونيتير في لا ميثود كميب اون فان دو بيريود. وبالنسبه لي سورتي البري يونيتير ما تيكونش عندنا، دونك نخليو حتى لافان ديال ليكزارسيس ها تنحسبو، وديك الساعه تولي عندنا هو داك اللي كنحسبو هاد الكميب اون فان بيريود، هاد البري يونيتير هو اللي تولي عندنا في ستوك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.